شوفوا هلا وصلت على الطريق، كل المنطقة احترقت، شجر عم يولع هلا، يعني بلش يولع الشجر، شايفين؟ شفتوا بلش يولع الشجرات. في صعوبة يعني، حتى الدفاع المدني منه ما في كثير عناصر دفاع مدني، لانه الحرايق باكثر من منطقة. روق، ايه شفتها.